السلام عليكم les amis، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. كي غاديين مع رمضان؟ J'espère تكونوا مدوزين هاد الشهر في اجواء زوينة ان شاء الله. المهم هاد la story درتها spécialement باش نهضر على واحد الحاجة et surtout باش نوضح واحد الحاجه. واخا انا peut-être من وقيلا من نهار دخلت les réseaux sociaux ما عمرني في حياتي درت شي story باش نهضر على شي حاجة ولا نوضح شي حاجة كيف ما بغات تكون، حيت انا طبعي ما دايرش بحال هكا et كنخلي اللي بغى يقول شي حاجة يقولها. mais كاينين des trucs بغيت نوضحهم vu que شفت بزاف ديال الهضره، بزاف ديال les messages وصلوني et cetera، donc قلت غادي نهضر باش comme ça peut-être الناس توضح لهم شحال من حاجه. الحاجة اللي غادي نهضر عليها هي le passage ديالي في برنامج فاصل ونواصل اللي شفتوه اليوم، اللي داز اليوم. اللي بغيت نوضح c'est que بزاف ديال الحوايج قطعوا في الحلقة وداكشي اللي شفتوه même pas الربع من داكشي كامل اللي داز. يعني انا بحالكم بقيت مصدومه، كنقول او شنو هو هادشي؟ هذه الحاجة الوحيدة اللي كنت باغا نوضح، c'est que بزاف ديال الحوايج تقطعوا malheureusement، حيت انا bien sûr ما جيتش وتعصبت ولا يوريكم شنو تقال ولا يوريكم شنو سمعت ولا يوريكم la provocation اللي تعرضت ليها. donc انا j'en suis sûre انا اي واحد في بلاصتي كان غادي يدير كثار من هكاك، وانا والله الا واخا بقيت vraiment متحكمه في الاعصاب ديالي، حيت انا الحاجة الوحيدة اللي dérangاتني وعلاش تعصبت دغيا على ودها هي فاش كنسمع هضره خايبه، الهضرة ديال الزنقه. هادشي انا كي dérangeني بزاف وهذه هي الحاجة الوحيدة اللي ما كنتقبلهاش. وبالنسبة للناس اللي تفرجوا في الحلقه، تبارك الله كاينين بزاف الناس تفرجوا، اصلا وصلوني بزاف ديال les messages، كاينين زوينين كاينين خايبين. C'est normal، ما يمكنش يكون كلشي بحال بحال. c'est que في الاخر الا عقلتوا هذيك البنت اللي سولاتني من الجمهور واحد الحاجة تقطعات. البنت اكيد زعما هي خدامه معاهم ومتفقه معاهم على داك الشيء، خوات عليا قرعه ديال الماء وهذه ما دازتش، هذه تقطعات ما بانتش. et c'est pour ça انا تعصبت وقلت هذيك الكلمة في الاخر، قلت هذا اسمحوا لي اعتذر، حاشاكم حاشاكم، قلت مسخه. تخيلوا معايا خوات عليا قرعه ديال الماء قدام الناس et le pire c'est que قالت لي هذا المقاطع. زعما باش كنقول هادشي انا vraiment دابا هاد la réaction اللي درت دابا هي اللي درت داك النهار، كنقول واش هادو من نيتهم؟ عرفتوا راه كاملة وليت حالتي حاله وداكشي ما بانش، داكشي vraiment ما بانش. donc بزاف ديال الحوايج قطعوا، بزاف ديال الحوايج اللي لا حول ولا قوة الا بالله. هادشي اللي غادي نقدر نقول. المهم انا ما عمرني ما نسيت التليفون وهكا وضحت شي حاجة بحال هادي، ولكن قلت هادشي خصني نشاركو معكم حيت بزاف ديال الناس ما عارفينش و ما عارفينش ان بزاف ديال الحوايج كيتقطعوا بحكم الوقت، يعني الحلقة ما خصهاش تفوت واحد الوقت معين. donc هادشي علاش بزاف ديال الحوايج كيتقطعوا، ما كيدوش كلشي. mais هادشي ما كيمنعش ان الواحد يوضح. اللي يوريكم شحال ديال الهضرة خايبة سمعت، شحال ديال la provocation باش انا تعصبت بحال هكاك. et كيف ما قلت لكم ماشي هادشي كامل داز. شكرا لكم بزاف على les messages ديالكم الزوينين وشكرا لكم على الحب ديالكم. كنبغيكم بزاف وتهلاو في راسكم et à bientôt ان شاء الله. واخا عليك مراد، سير شوفوا اللي كيقولوا لي بقيتي فينا تعصبتي، سيروا عندهم وقولوا لي واخا عليك. bisous وتهلاو في راسكم.